المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم فيديو جديد على قناتنا ديال ام دعاء. اليوم غنشارك معكم البيتزا على الطريقه ديالي. غنحتاجو العجين، غنحتاجو الطحين القياس اللي يناسبكم، غنحتاجو ليه شويه ديال الخميره، ماشي بزاف، غير شويه. غنحتاجو شويه، درنا شويه الخميره في العجينه، نسموه شويه ديال الزعتر مطحون، شويه ديال الملح، زيت العود. غادي نجمعوا العجينه بالماء دافي ونخليوها مرخوفه، غنغطيوها ونخليوها ترتاح هنايا حتى تخمر. بسم الله، غادي نبداو. ملي غنجمع العجينه ونخليها تخمر، غندوز للحشوه. نخليها مخوفه شويه، غادي نجمعها ونخليها تخمر هنا، نغطيها ونخليها تخمر. من بعد غنقطعها ونوريكم الطريقه كيفاش غنخليها عاوتاني تعاود تخمر. بعد ما جمعنا العجينه خليناها كترتاح كتخمر، دابا غندوزو للتزيين باش غنزينو البيتزا. عندنا البصله شحرتها بشويه الملحه والابزار، شويه زيت العود. الفلفله درت لها نفس الطريقه. عندي مطيشه قطعتها وسلقتها ودوزتها في الطحانه. دابا زدت عليها مطيشه ديال الحك، غادي نسمها شويه ديال الابزار، شويه ديال الملح، شويه ديال الزعتر، معلقه ديال زيت العود. كنرجعها طيب مزيان. عندنا الطون، هادشي كيبقى اختياري. عندي الشامبينيون انا خديته طري، قطعته صوطيته بشويه الملحه والابزار وزيت العود. عندي الزيتون على جوج اشكال مقطع، خضر وكحل. عندي الذره، هذه اختياريه، كلها كيدير اللي كيعجبو. عندي الفرماج احمر، عندي الموتزاريلا، عندي الزعتر باش غادي نسم. دابا عندي الدجاج قطعته على هاد الطريقه. دابا الدجاج غادي نسمو، غنحتاج ليه شويه ديال الابزار، شويه ديال الزعتر مطحون، الملحه، ما نكثرش الملحه، شويه ديال البصله مطحونه، شويه ديال زيت العود، معلقه صغيره ديال لاموطارد. غنخلطو مزيان وغنخليه يترقد. من بعد ملي كيترقد كنصوطيه في المقله، ما كنصوطيش بزاف حتى ينشف شويه، وكتكون العافيه شويه مجهده باش ما ينشفش لينا ويطلق الماء. غادي نغطيه ونخليه شويه باش تشرب هاد العطريه اللي درت ليه، ومن بعد غنصوطيه في المقله. من بعد كما كتخمر لينا العجينه كناخذوها كنحيدو من هذاك الهواء اللي كيكون فيها لداخل. دابا غنقطع القياس اللي بغيت.
غنديرها على 3. نتوما كتبقاو اختياريه، القياس اللي بغيتو ديروه ديروا. كنجمعها كنرش واحد السربيسه بالطحين وعاود كنخليها تخمر. كتجي منخوفه من بعد كنخليها ترتاح. غدا نغطيها السربيسه تكون فازقه باش ما ديرش لينا دوك القشور من الفوق. من بعد خديت السربيسه فزقتها بشويه الماء عصرتها مزيان وغنغطيها ونخليها تخمر. نغطيها مزيان ونخليها تخمر. ها هي العجينه ديالنا بعد ما خمرت. دابا غادي نقرصوها. غنديروا الفينو باش نقرصوها. نرققها مزيان. من بعد نوريكم الطريقه كيفاش كندخلها للفران. كتشمع شويه وكنخرجها عاد كنمونطيها. ما قرصت العجينه سخنت الفران مزيان، دخلت اللاطه تسخن شويه. دابا غنطيبها على اللاطه مقلوبه. ندير شويه الفينو ندير العجينه غير شويه. غدا نسقفها باش ما تخمرش ليا. غندخلها للفران غير تشمع شويه ونخرجها نمونطيها ومن بعد نرجعها طيب. دابا غندخلها للفران بعد ما تعد تشمعت لينا العجينه. دابا غادا نمونطيها. ها هي لاصوص ديالنا ملي كطيب كيفاش كتجي خاتره وعاقده. قبيله الدجاج راني غلط، سمحوا لي المشاهدين، ماشي البصله مطحونه، الثومه مطحونه باش نستمتو. دابا غنبدا نمونط. نديرو لها الصوص ديال المطيشه. ندير شويه الفرماج احمر نديرو لتحت باش ما يتحرقش لينا. دابا غندير الدجاج. هاد الحشوه كتبقى اختياريه باش بغيتو تمونط. كل واحد يدير اللي بغا. كاين اللي كيدير كفته طون اللي بغا. انا غنخلط غندير الدجاج والطون. نفتو الطون دابا ندير الشامبينيون.
البصله والفلفله. ندير البصله. انا درت الدجاج لتحت باش ما ينشفش، حيت الدجاج ملي غيدخل الفران غادي ينشف. انا درتو لتحت. غندوز الزيتون، ندير شويه كحل، شويه خضر، ندوزو. دابا ندير الموتزاريلا هي الفوقاني. وغندخلها الفران. الفران سخون، انا سخنته مزيان. ونخليها طيب، يذوب الفرماج معايا مشمعه شويه، ونخرج. بعد ما كنخرجوها من الفران كنزينوها بشويه ديال الزعتر، كنسموها، كتجي على هذا الشكل. انا درت وحدين فرديين ودرتها على هذا الشكل وعلى هذا الشكل، نتوما الاختيار كيبقى لكم. كنتمنى تعجبكم وكنتمنى تشجعونا وتخليو لنا تعاليق زوينه. كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد على قناه ناديه وام دعاء. صحتكم.